ونقول السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا في حلقة جديدة. كنت اجرب شوي شغلات واشوف ميكانيكية بعض الالعاب وكيف تشتغل وهاي الامور، فبخبركم، بسوي لكم update انا شو سويت بالضبط. هاولر انت no zone selected ولا لا؟ تعال، sorry، zone 2. okay، ممتاز ممتاز، بروح بعد zone 2. طبعا سوينا depots وبعض الامور وهالسوالف، وضفت لعبة ال level وهاي اللي قاعد يتمرجحون، نعم، تمرجحا متمرجحة، وحطيت دكاكين وسويت بعض الامور ورتبت الدنيا هني وحطيت لهم launch سفينة. ف جالسين نضيف العاب، يعني نسوي تجارب وهالامور ونشوف كيف ميكانيكية بعض الشغلات في اللعبة. الحين والله اللي خاطر اسوي، قلت لكم المرة، يعني خاطري في القطار الصراحة، يعني الصراحة انا لازم بسوي قطار، ما في لعبان في الموضوع، قطار يعني قطار. والقطار ما راح يكون هذا، راح يكون شكله هذا. هذا القطار ابى اسوي قطار هني ضخم شوي صراحة. اقول خلينا نبدأ بلا صراحة بلا مراحة. بس لحظة، القطار مش عايبني ابدا، مش عايبني، مش عايبني. ابى قطار في سريع. اي قطار عندهم يكون هو قطار اللعب صدق من الخاطر. ride roll هذا وايدين يبين، بس يوم هي ابني شوي vertical launch لو roller ما ادري شو، roller steel coaster. خلنا نشوف سالفة ال steel coaster. وين ال station؟ بس سيارة واحدة. okay okay ممتاز. دفة دفة حبة زين. اقول ما في تفاهم ليش؟ يتبند على طول. ها سوي عليه lift. كم يقدر يوديني فوق؟ كم بيوديني فوق ويصير يا حبيبي. بعد ساير، بعد ساير، بعد ساير. لا بالعكس، بعد ساير. خلاص حده، نسوي له منزلة حادة، نسوي قطار شي اول شي على طول. في لفات بعده، نروح نسوي نزلة حادة، نزلة يعني ها شو. okay ممتاز، هاي خليني اشوف القطار قبل بوقت كيف. طبعا هذا خلاص ما نحتاجه، قد صار ركب. يو خلينا ننزله. تعال تعال تعال، وين ساير؟ وين ساير انت؟ وين؟ سوي سيدة لفة. زين شكله والله ما يطمن بخير القطار هذا اللي انا مسوينه. لفة يمين، لفة يسار، مرة U-turn الصعب، سيدة اهي كاملة سيدة. لازم يكون القطار لازم يكون مرعب. واللي مستانس انه بينزل صبر، برد نرفع الحين. منو قال لك نازل يا حبيبي عليك؟ منو قال لك نازل؟ بعد القطار كمل دربه. نحطي هذا على اساس نروح نرفعه. مش قاعد يرتفع بما فيه الكفاية. وينه؟ وين القطار؟ لحظة، هم بيرتفع من غير هذا صح؟ Okay، ارجع، اخاف القطار هذا، صدقوني قطار الرعب بيسمونه. بس هذا ما يبغى. بسوي في الوسط هني العاب، صبر، سوي في الوسط مرة العاب. زين سيدة، ما يخلونا نلف يمين على طوله. قاعد ينزل. بلد ما بيدخل تحته. خلنا نشوف. زين خلنا نهدم شوي عيل. مرة ننزل اقو. حلو. سوي. لا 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 لا، مش ممكن، مش ممكن اللفة اللي طلعت بالغلط. بس خلاص مسخناها، طلعنا برا احد. برا احد. اتحمست انا. لا لا خلنا نرجع، لا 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 خلنا نرجع، لا لا خلنا نرجع. شو قاعد اسوي انا؟ خلنا نرجع. زين خلنا ننزله شوي. نزله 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 نزله، بيخطف مر بس رقم 1. نزله نزله. زين والله ان قطاري بالعيد هذا. تعرف شو يجيب بالعيد؟ والله انه لي بالعيد. دفن العمود. انزين انزين، مو مشكلة. خلاص الحين وقت راحة شوي للعالم. زين الحين وقت راحة، يمرون مرة جنب هذا. Okay build سيدة سيدة، لفة يمين. لا تقول لي ما يركب سيدة، عيب عليك، عيب والله عيب. والله عيب، انا جبت لك اياه قدر الامكان. ليش ما يستوي؟ افا لازم يبقى بالضبط يعني. زين ما عندي قياسه بالضبط انا، المفروض هو يساعدنا شوي يعني. بصراحة نبغى brake. في brake هني؟ can't be built. Okay. اظني عرفت المشكلة انا، لان بعدي فوق انا مش تحت اصلا. بس هذا يبين اني انا شو اسمه. لا هذا مو بصح. This is not right. زين ابى اجيب القطار. هي الهدف، إن كل الهدف مالي اني انا اسكره. زين خلنا نجيبه شوي مكان ثاني يمكن يفرق. زين، وإذا يبناه سيده. على سبيل المثال وخفيناه من هني. من هني. شوفوا عندي مشكلة في ال alignment هني، اذا زدته ما يستوي، اذا سويته واحد يستوي. كان حاط على اثنين، انا حاط على اثنين. بس ما يستوي. ابى brake، يقول لي ما تقدر احط بريكات. ليش ما اقدر احط بريكات؟ ما اعرف. خلينا نحط entrance، نحط exit، او العكس يعني. بنحط الشارع القطار العجيب، ونحط لنا entrance. اتوقع يكون في زحمة. خلنا نذبح لنا كم واحد، قصدي نجرب على كم من واحد. Open على طول، جرب عليهم وخلاص. جرب عليهم هذا العيد. Wow كلبوا. Intensity ultra extreme. شوف شوف شوف. Wow ابوك والله صراحة الخطار ملعون والدينا الصراحة. بس انا ما حطيته هني شو اسمه، لا عادي مشيت اموره. Close close. اي بالعيد انا. لا لا تركب العالم بتذبح. Okay close، نبغى brake. Edit track، نبغى brake، نبغى brake. ايش صار؟ وين هذا؟ انا شو مسحت؟ انا من الضحك والله ما اعرف شو مسحت. ابني هذا زين زين. شو التلت؟ عدل التلت، يمكن من التلت. زين ال brake ليش هو شغال عندي؟ هذا هو السؤال. المشكلة لازم brake، من غير brake هاي مصيبة. We need to brake for real. Okay، لأنه كان في tilt. نذبح العالم، صيع تذبح فيهم الحين. شو السالفة؟ أنا شو ما حطيت؟ يا الله بعفوك، والله كنت منفجر من الضحك. لحظة، أبى الشارع، وين صار الشارع؟ Okay بس هذا خلنا نبطله. تعال تعال يا قطار، في brake، في brake ان شاء الله يمسك. شوف انكسر. ما عليه، ما عليه، عندي فني، مش وقتك، وقت الخطار. تعال يا خطار، انا مسوي له follow. ابى follow، ايوه follow. كفو. زين 4 دولار شكلي بيصير ببلاش على اساس الناس تركبه. زين شيء ما يطير برا. طيرت مترين برا مسكين. Okay. Close. والله اني جايب العيد، والله جايب العيد. PlayStation يا اخي، شو السالفة؟ شو السالفة؟ مراكب عليه صح؟ ايوه مراكب عليه. Okay الحين ركب. اصلا مراكب على بعض تعرفون؟ لا لازم brake يكون فيه. لحظة. زين وين وين وين؟ لحظة قبل شوي كان زين. Station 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 بعد brake. نشوف اذا في brake ما يستوي اسوي له اي tilt. فشو بسوي؟ نسوي build حق هذا. نسوي لا sorry سيدة. Okay سيدة يسار build سيدة تحت بنزله build. Wait تحت كانت لنا تحت build سيدة. شوف اذا شبك سيدة. Okay ممتاز. ما شبك سيدة لا. صعب يشبك سيدة لان نحن عندنا مشاكل اصلا في شوفوا هاي مشكلة ثانية واجهناها. ذبحنا كم من واحد لين اكتشفنا المشكلة. Okay هاي المشكلة انحلت. كانت ال tilt هذا اول ما نبدأ نلف السكة يسوي لنا مشاكل. ما نروح نحط station زيادة صح؟ شوفوا بعده ما يركب في ال station ترى. ترى هاي مشكلة ثانية، إذا ما يركب في ال station ترى مصيبة. فلازم أعدل ال tilt من قبل اللي هو من هني، عدله هذا سيده. زين نزلت تحت خله سيده. لا ما نبغى lifting، نحن ما نبغى ندعسه. سيده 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 لفه straight. لا بعد نمسح حبه، هي نمسحها حبه. هذا على نفس المسار. Build عدلها سيده. خليه تشوف يركب. لا ما يركب. Build مش build، demilitarize سيدة سيدة build. هذا عدل سيدة. أخيرا ركب. بس بعد شو؟ لحظة نبغى brake هني. Build station build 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 build. ايش تفرق يعني؟ خلنا ندق عليه test الحين، نسوي له test. كل القطار ترى ما في مشكلة، بس اخر شيء ذبحنا كم من واحد مساكين. انا اشوف شغلات تطيح من القطار. إيه. حق سامان. اسمع ويروح. شوفوا اموره طيبة والله. قطار عود ترى. الحين في الوسط هني ابى الف الشارع. زين حطينا ال lifters هاي اللي فوق، بس بعد مش احترافية. هذا اول قطار اللي اسويه، ف يكون اللي عقبه احسن وايد. يلا بسم الله. حلو حلو حلو. open. خلينا نفتح القطار لل business. الناس وهي نازلة تاخذ لها soft drink. الناس وهي نازلة تاخذ لها، والله هذا ما شفت حد شال عندي في الحديقة. cotton candy. في ناس يمكن يبون مش بيتزا، في thirsty hunger thirst، يرفع ال thirst يخرب بيته. thirst down. snow cones، خلنا نبيع لكم snow cones. والصوب الثاني بعد يبغى له محلات، بس شو يبغالكم محلات انتم؟ يبغالكم حمامات. نازلين مقطار موت بدون حمام ما ينفع. ناس تركبها. اقول نزل السعر، ابغى اشوف طابور عليه. سوي $2، ارخص من 4D سينما. خل الناس توقف عليه طابور، مش مشكلة. انا ابغى اصلا الناس توقف عليه طابور، ما ابغى. لو كنت حاطنا هني كان احسن. لو كنت شال هذا وحاطنا هني. لا خلاص okay ممتاز المكان. بس زين open هذا. في حد اصلا راكبنا؟ لا. في حد يبي يروحه؟ هذه بس. ليش ما حد يبي يروحه؟ خلنا نسوي flower box على اللفة هني. خلينا نشوفون شوي زهور عند الليتات. اعبي الفراغات شوي شغلات حلوة يعني، ورود وهذا. بس وحدة راكبة القطار ترى. ها حتى وحدة مو براكبة. ليش زعلانين من القطار انتو؟ خوفنكم وايد. على هني في زحمة عليهم اكثر. والله القطار هو شكله يخوف، شكله يخوف الصراحة. Shortage of freight parts, safety will suffer. كيف shortage of؟ انا اشوف سامان يطيح من هون الصبح ترى. اذا انكسر الله يرحمه. زين والله لا خير انا للقطار هذا. خلنا نسوي حركات. هو دايما، هو اصلا من البداية لو انا مسوي يبل ولا شيء كان احسن. يبين انه مبناي على شيء. خلنا نسوي بالطريقة هاي. يعني الحين هذا jumper broken. افا شوفوا هذا طلع هني، ها طلع هني، نزل هني، نزل هني. يبين انه في شيء يعني، مش انه على الفاضي تي فوق بس، لا. بس شو نزله من الجهات اللي المفروض ننزله منها وبس. ترى شو بسوي الحين؟ صبر خلينا ننزل هذا. بسوي محلات بس مكان رومانسي. نسويه هني كأنه وادي، زين بس مش وادي. صبر سأقول لكم كالعادة، بقول وأخبركم، عرفتوا؟ زين الحين شو يبالنا هني؟ بيغرق الدنيا هذا. لا لا صبر. زين. طيب هذا نفسه، نرفع هذا نفس الشي. لا عاد لا تنزل هني، انا ما بنزل هني، هالزاوية ما بنزلها. ابي الخطار يبين، ابي الخطار شو يبين. زين خلينا ننزل هذا شوي، خلينا ننزل هذا. اوكي هذا خطار الموت، والناس جالسة على الخطار، نحطي لهم لعبة. وبات يبل شوي، يبين يبل عشوائي، ايه يبين كأنه عشوائي. حلو، احلى شي في الموضوع. وني هني وشو نسوي؟ ويب هذا شو؟ لا ما بهذا، ابا مش jumper، عاد jumper تحت القطار. وهذا نبى ناس تدخل طابور هني وناس تطلع من وين؟ من هني. خله closed، هذا الحين بيتم closed فترة. زين هذا الحين لا هني مو بينفع الوضع بالطريقة هاي، نبى من البداية. زين لأن هذا مخرب. لحظة خلنا نعدل ترين، نزل حبة من هني، حبة من هني، حبة من هني، حبة من هني، حبة من الماي. اوكي نرجع مرة ثانية للشارع. ايوه بس مو بعيبني اللون. لحظة اوكي اللون غامق حلو. نرجع لهذا صديقنا، خليه يشوفون منظر الماي. باميون من فوق الماي، تشوفون الماي من هني. هم داشين الطابور. ليش؟ خلاص وايد درب طويل، ليش؟ هذا الطابور كفاية. إذا نقصنا الطابور نقدر نزيد الطابور، بس ما اشوف له داعي ازيد الطابور وايد. هذا بيكون من تحت القطار. نمسح هذا لحظة. بس درب ترى، درب هني لين الصوب الثاني. لحظة هني وين المفروض انا اسوي نفق ترى؟ لحظة لازم يكون قريب. الحين يوم ابى نفق يستهبل علي، ها؟ الحين انتم خلكم بعادة، لو علقتوا في الموضوع هذا ما بتخلصون. يلا يطلع وين ما ابى. لا ما طلع وين ما ابى، لو ما نزلت اخر كم حبة اختفوا. انا اسف. انتو ناشبيلي في وقت غلط. اوكي، هذا سوينا الدرب، هذا درب حقير ترى. هذا في نص اليبل يخطف من هني لين وين؟ لين الصوب الثاني. الحين ها المفروض يطلع اللي جاي، والمفروض الافضل اني انا اسويه هني مكان. الحين نسويه هذا كيف شكل وضعه؟ والله حلو لونه صراحة. ما ابغى منك تنزل. الناس على الكيوب يشوفون من هني، ابى الناس تستمتع بالمنظر يا اخي، ما له داعي تغثم. نسويه هني بس 100%. ما اعرف اذا الناس توصل هني ولا ما توصل ترى، لاني عقدت الامور شوية، مش وايد، شوي شوي عقدت الامور. تحت الخطار هذا كله لعيون الخطار ترى. شوف شوف شوف، تقعد تحت منظر دنيا، كراسي هني، هذا كله مكان جلسة وتمشاية بس. وهني هالمكان مكان الدكاكين كلها. اللي يبى دكان، يبى بالون، يجي هني. اللي يبى بابل تي يجي هني. اللي يبى برجر يجي هني. اللي يبى هودوج يجي هني. اللي يبى كوفي يجي. اللي يبى بارد بعد يجي. بارد بعد يجي. وبعد منو الباقي؟ هذا بندق ماشين. زين، يكون هني عندنا واحد هني. يكون عندنا ديبوت. وين ديبوت مالنا؟ وين؟ هني. حلو. ويجيب شارع، مش بيب، سوري، هي بيب بعد بحتاجه في كل الأحوال. بوينت تو كان ولا يفرق؟ يفرق. هي زين. لا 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 لا، أنا مو باك هني. This is another thing. أنا بهذا. صعب. موضوع ثاني ترى بعد. شو مشكلته هذا؟ على طول هني، وهذا ما يشبك فوقه. Okay. Okay اخيرا. والحين نبي نوصل صديقنا ابو الخدمات حق هذيل، ونجيب نضف hauler هني، ونسوي له zone. ابى اسوي zone هذا عشان ال hauler هذا ما يطلع منه. zone كم؟ 3 هذا بيكون، هي zone 3. امسك هذا ال hauler zone 3، بيتم يخدم هالمطاعم هذا الانسان. نقدر نسوي درب ثاني حق janitor بعد، بس janitor بيركض، بيون بيلعبون. هذا closed، let's open. استوى في كراسي، استوى في هذا، استوى في ذاك. خلينا نحط شوي ورد. لا هذا زين كان، وايد زين كان. ورد في الوسط، قدامهم بحر ومنظر وخطار. ها كان حلقة الخطار. ان شاء الله في الحلقة الجاية بنضيف شغلات اكثر باذن الله.